نحمدك يا ربي حمدا مستمر، نحمدك يا ربي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. نحمدك اللهم على نعمك كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. نحمدك اللهم على كل نعمة أنعمت بها علينا. نحمدك اللهم على نعمك التي تسترنا بها وغرقنا في المعاصي. نحمدك اللهم على كل نعم أنعمت بها علينا ونسينا ذكرها أو استعملناها في خطأ. نحمدك اللهم على كل نعمة أنعمت بها علينا ووفقتنا لشكرها، اللهم لك الحمد. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. لك الحمد أن هديتنا للإسلام، لك الحمد أن جعلت آباءنا من المهتدين وأمهاتنا من المهتدين، لك الحمد أن أكرمتنا بذرية صالحة، لك الحمد أن أكرمتنا بالبصر، لك الحمد أن أكرمتنا بالسمع، لك الحمد أن أكرمتنا بالعقل، لك الحمد أن أكرمتنا بالحركة، لك الحمد أن أكرمتنا بالأخذ والعطاء واليد والمد والمشي والجلوس والقيام. لك الحمد يا رب، لك الحمد، لك الحمد أنك أنت ربنا، أنت خالقنا، لم نعبد غيرك ولم نسجد لغيرك، لك الحمد. لك الحمد أن جعلتنا من أمة حبيبك المعظم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم لك الحمد كله ولك الثناء كله، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الشاكرين واجعلنا من المكثرين من الحمد والشكر لك يا رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أكثر من الحمد والشكر لله، والله تعالى يقول وقليل من عبادي الشكور. اللهم اجعلنا من هؤلاء القليل الشاكر يا رب العالمين.